احجوا لي الصراحة من اخذ الفلوس وانا سامحكم على اي شيء سويتوه. بس احجوا الصراحة، من اخذ الفلوس؟ والله اي شيء ما ما ماخذين. ماخذين اي ما شيء. ماخذين اي شيء. انتم جبتوها لنفسكم. راح اسد الباب واجيكم، لحظة. انت مرتضى اجيتني وقلت لي محتاج شغل وما قصرت وياك وشغلتك. والله صح، ما قصرت وياي انت. انت امين هم جيتني وقلت لي محتاج شغل وهم ما قصرت وياك وشغلتك. والله صحيح، ما قصرت وياك. وانت سيد قلت لي راح اتزوج وساعدني وساعدتك بمبلغ وشغلتك وياي هم ما قصرت وياك. والله صحيح. شكو يا معود، روح بعدين علاو، بعدين روح. واقف مصدوم في مرايتي حبايبي ليه. انا شو بشيري؟ في حكايتي بحاول اخبي دموعي. اخويا قول. ستيفن، انا عرفت اللي اخذ الفلوس. عرفته؟ عرفته وراح اراويك اياه. الله ويدك. وكانوا مبسوطين دموعي.